Antidote administered. تدور هذه القصة المخيفة حول قطار الأشباح الذي اختفى من الوجود مع جميع الركاب على متنه. لم يتم العثور عليه مرة أخرى، ولا يزال مكان وجوده ووجود هؤلاء الركاب لغزا. لم تصدق السلطات الإيطالية كيف يمكن أن يختفي قطار بأكمله دون ترك أي أثر. التحقيق في هذا الاختفاء الغامض لم يصل إلى أي نتيجة. في عام 1911 قررت شركة إيطالية رائدة في صناعة القطارات المسماة زيناتي إطلاق قطار جديد على مسار محمل حديثا لتسهيل سفر الركاب الأثرياء عبر جمال الطبيعة الخلاب وجبال لومباردي. كانت رفاهية الركاب هي الأهمية القصوى للشركة. طوال الرحلة سيتم إطعام الركاب بالطعام والمشروبات المختلفة، ويمكنهم الاستمتاع بجمال الطبيعة الخلاب من خلال نوافذهم. كان مسار القطار يعبر نفق جبل لومباردي، كان يبلغ طوله نصف ميل. صادف أن هذا النفق هو أطول نفق للسكك الحديدية تم تشييده في تلك الفترة. بالنظر إلى الركاب المستهدفين، كان القطار يتألف من أحدث وسائل الراحة الفاخرة في مقطوراتهم. كان القطار جديدا تماما، تم بناؤه باستخدام أحدث التقنيات المتاحة خلال ذلك الوقت، جاهزا بجميع وسائل الراحة لتشغيل التجريبي. كان القطار يحتوي على 3 مقصورات فاخرة مع محرك. لجعل التجربة ناجحة وكبيرة وللترويج لقطارهم والإعلان عنه، توصلت إدارة زيناتي إلى فكرة مبتكرة. لقد اختاروا ودعوا 100 شخص ليكونوا أول ركاب في قطارهم الذي سيخضع لتشغيل تجريبي. سوف يسافرون مجانا بين المحطات. خلال رحلتهم سيتم إطعامهم وتقديم المشروبات في طريقهم. كانت الفكرة هي جعل القطار شائعا بين الأثرياء حتى يتمكنوا من الاستمتاع برحلتهم ومشاركة تجربتهم مع الآخرين، مما يؤدي إلى كسب المزيد من الإيرادات. هذا من شأنه أيضا أن يكون بمثابة وسيلة للدعاية والترويج. في 14 يوليو 1911 غادر القطار من محطة الانطلاق في الوقت المحدد، وعلى متنه 100 راكب مدعو و6 من أفراد الطاقم، ليصبح مجموع الركاب 106 راكب. كان الجميع يستمتعون بوجباتهم وهم يمرون وسط المناظر الخلابة في الضواحي الجبلية. كان البعض يتبادلون أطراف الحديث، والبعض الآخر ينظر من خلال النوافذ. خلال الرحلة وصل القطار إلى نفق لومباردي. دخل القطار إلى هذا النفق الذي يبلغ طوله نصف كيلومتر. رأى العديد من الأشخاص الذين وقفوا بجانب مسار القطار أنه متجها نحو النفق. دخل القطار النفق لكنه لم يخرج من الجانب الآخر. انتظر الناس وصول القطار من الجهة الأخرى، لكنه لم يصل أبدا. كان من المفترض أن يخرج من الجهة الأخرى. مستحيل، النفق لا يحتوي إلا على مسار واحد. كانت إدارة شركة زيناتي في حيرة من أمرها، لم يتمكنوا من فهم السبب، وبدأ تحقيق لتعقب اختفاء القطار المفقود ومعرفة حالة الركاب. بعد الحادث
فتش عمال السكك الحديدية ومسؤولو إدارة كل متر مربع من النفق، ولكن لم يتم العثور عليه في أي مكان. كشفت الأدلة أن القطار غادر المحطة قبل دخوله النفق، لكن لم يرى أحدا القطار يخرج منه. كيف يمكن لقطار بأكمله أن يختفي دون ترك أثر؟ كان نفق لومباردي يبلغ نصف ميل فقط، ولم يكن هناك أي تحويلات أخرى، فقط الجانب الآخر للخروج. لكن لم يكن هناك أي قطار ولا أي علامة على وقوع حادث. القطار اختفى بكل بساطة. أثناء التحقيق تم جمع جميع البيانات من الإشارة والمحطات الوسيطة. فشلوا في تقديم أي تفسير قاطع حول المكان الذي اختفى فيه القطار وركابه. تقدم راكبان وادعيا أنهما من ركاب القطار المدعوين، كما أكدت قائمة الركاب وجودهم. تمكن كلاهما من القفز من القطار أثناء دخوله النفق. قال هذان الراكبان للصحافة الإيطالية إنه عندما اقترب القطار من النفق جاء ضباب أبيض كثيف من العدم وبدأ يحيط بالقطار. تباطأ القطار حيث كان يقترب من مدخل النفق. أصبح الضباب أكثر كثافة وبدأ يلف القطار. أصيب هذان الرجلان بالذعر وقفزا من القطار قبل دخوله النفق. قال أحد الناجين لوسائل الإعلام أنه سمع صوت طنين مع اقتراب القطار من النفق، وعند وصوله ابتلعته سحابة بيضاء. كانت المقصورة الأولى داخل النفق بالكامل، وكان القطار يتحرك ببطء، وبينما كان يقفز رأى أيضا راكبا آخر يقفز من القطار. ضرب كلاهما الأرض بقوة، وكان هذا آخر شيء يتذكره. كان هذان الشخصان الوحيدان اللذان نجا من ذلك القطار. تم فحص هذين الراكبين من قبل طبيب نفسي، ووجد أنهما يعانيان من اضطرابات النوم وغيرها من اضطرابات التوتر. لم تقدم المعلومات الواردة من هذين الراكبين أي دليل على مكان القطار، وقرر المسؤولين إغلاق النفق أمام حركة السكك الحديدية. خلال الحرب العالمية الثانية تم قصف هذا النفق وإغلاقه إلى الأبد. على الرغم من فشل العلماء في التوصل إلى تفسير مناسب، يعتقد الكثيرون أن القطار والركاب سافروا بشكل ما في رحلة عبر الزمن ولم يستطيعوا العودة. يستمر القطار في الظهور في عصور مختلفة على حسب عدة شهود عيان عبر بلدان المنطقة، مما يجعل هذا الاختفاء هو العودة للظهور حالة فريدة من نوعها للسفر عبر الزمن.